السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات راضية التطوانيه. نتمنى كاملين بكم تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو نصليو على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جبتكم واحد الزيت معجزه. اذا قلت عليه معجزه يعني معجزه، يعني اول مرة عيت ننزل في اليوتيوب واول مرة ما كاينش، يعني قلبوا عليه اليوتيوب كيف ما بغيتو ما عاد تجبروهش. اول مرة غنزلو هي انا، ما كاينش، يعني ما نقلته من حد، ما سرقت الوصفة من حد، ما حتى هذه الوصفة ديالي. الا كنتو تعرفوا هاد القيمة هاد الزيت هذا والقيمة هاد المكون هذا، يعني ما يخطاكمش من الدار ديالكم ابدا، لا الزيت لا هو لا يعني اي حاجة، ضروري خصو يكون عندكم. يعني كما قلت لكم معجزه معجزه للتجاعيد، للتصبغات، للكلف، للتبييض بعدا خطير بزاف بزاف بزاف. الحب الشباب، الاثر حب الشباب، يعني كيشد البشرة، كيصفيها من جميع المشاكل، كيوحدنا اللون، الخطوط ديك اللي تحت العينين ديك الرقيقة واللي حول الفم، كي مع عاد دوم عليه ان شاء الله عيتمسحوا، عاد تشوفوا وجهك كيفاش عيتنور اذا تبعتي هاد الزيت. وهذا خصو يكون اي مرة بغات تهتم بالجمال ديالها خصو يكون عندها في الدار، توجدو ضروري ضروري ضروري، كنأكد عليها. الزيت المعجزة، اذا قلت عليه معجزه معجزه، هانتوما عاد جربوه ان شاء الله يا ربي باذن الله وعاد تشوفوا النتائج ديالو. هذا الزيت دالنبك، يعني ماشي الزيت ديال السدر، راه كاين في اليوتيوب الزيت ديال السدر، هذا النبك، الزيت ديال النبك. ها هو النبك، هذا الزيت هذا راه كنتو تعرفوا القيمة ديالو في البشرة، يعني ما تستغنوش عليه، يكون عندكم مطحون، عملوه هي في الماسكات، يا في يا زيت، يا المهم يا في الشرب، يا في الصحة. هاد النبك الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى. بالنسبة للرجال كيقوي القدرة الجنسية، للمراة كيقاد لها الهرمونات، نسيني الياس، العادة الشهرية، الضغط، الكوليسترول، صحة القلب، الجهاز الهضمي، القولون العصبي. المهم صيدلية متكاملة في هذه. وان شاء الله انا جبتكم الزيت ديالو باش تزيد تزيان ان شاء الله من برا ومن داخل. نستعملوه الليل ندهنوه على البشرة تكون مغسوله طبعا. اي حاجة بغينا نستافدوا منها البشرة ديالنا خصها تكون البشرة نقية، ما يمكنش ندهن لنا شي حاجة وتكون البشرة ديالي موسخه، يعني كندخل ديك الوسخ كندخلو فيها، اولا بحال اللي كتكون عامله شي ميكا مغلفه وجهك بشي ميكا ونزلتي عليها شي حاجة ما تستافدش من البشرة. ضروري من التقشير وتغسل وجهك، يعني التقشير يعني اذا كانت البشرة ديالك دهنية 3 المرات في الاسبوع، جافة ولا عادية 2 المرات، الحساسة مرة واحدة في الاسبوع كافيه. وتغسل وجهك الصباح وفي الليل ضروري بشي غسول يكون كيناسب البشرة ديالك، سواء كانت دهنية جافة مختلطة حساسة، يعني الحمد لله دابا كلشي موجود. ودهن هاد الزيت وشوف وجهك كيفاش عيرجع، ودعي معايا ورحم لي الوالدين، ونجوزو دابا طريقه التحضير ان شاء الله والفوائد ديالو. بسم الله نبداو في تحضير الوصفة. عندنا ها هو النبك، عندي انا طحنته النبك اولا النبق، ها هو يعني شجرة الصدر هذا، ها هو. المهم انا طحنته عند ابو هيدا، ها هو. بسم الله. انا بالميزان، ولكن عن الناس اللي ما عندهاش الميزان انا بالمعلقه غنشوف شحال انا غنحتاج. 10 الغرام غنهز معلقه نشوف شحال فيها. بسم الله. انا عملت 2 معالق هادو، يعني ماشي معلقه كبيرة، يعني متوسطه. شحال؟ معلقه كبيرة ونص. الزيت انا نعبر لكم الزيت هنا نعمل لكم بالكاس باش نشوفوا شحال. 10 20 90 غرام. انا عندي هذا زيت السمسم، عندي معصر على اليد، ها هو كتشوفوا الضغط ديالو فين هو. بسم الله. نحتاج 90 غرام. هي جات 94، ولكن ماشي مشكل 4 زيادة. ها شحال غتحتاجوا؟ يعني معلقه ونص ديال النبق مطحون. ها شحال ديال الزيت اللي عنده الميزان يعمل 90 غرام، 10 غرام د البودره د النبق و 90 غرام د الزيت. يعني هكاس، يعني زيت شوية على النص. هذا صافي سالينا منه. بسم الله. نخويو عليه. ما كانش زيت السمسم يمكننا نعملو زيت اللوز، زيت دوار الشمس، زيت نواه المشمش، يعني شي زيوت تكون خفيفة. ما خصناش الزيوت زيت الزيتون الا زيت جوز الهند حتى هو الا. بسم الله. نحركوه. خصنا شي زيوت تكون خفيفة، والزيوت يعني الحاملة او الزيوت النقيله اللي تخرج لي الفوائد ديالي كاملة في هذا الزيت هذا. انا حركته مزيان، دابا نشد عليه. عندي هنا الماء وجدته من قبل، سخنته، يعني ما غلاش قبل ما يبدا يغلي، سخنته. غنعملو فيه، غنخليه هيدا واحد نص ساعة، ساعة الا ربع، ساعة د المكانة ماشي مشكل. هو في المعدة، ولا نقول لكم الفوائد ديالو. يعني فوائد النبق اولا النبق اولا زيت النبق غني بفيتامين A، فيتامين B، فيتامين C، فيتامين K، غني بمغنيسيوم، النحاس، الزنك، الحديد، الكالسيوم، غني مضادات الاكسدة والاحماض الدهنية، الاوميغا 3، الاوميغا 6، الاوميغا 7، الاوميغا 9، ومواد مقاومة للالتهاب، حيت هو غني مضادات الاكسدة كيف ما قلت لكم، كيعالجنا التجاعيد والخطوط الرفيعة والتصبغات والكلف، وكيوحدنا اللون وكيفتح اللون بشكل ملحوظ، يعني واحد كيعطي واحد التفتيح ما نقول لكمش عليه. كيعالجنا حب الشباب والاثر ديالو، وكيقللنا من الدهون في البشرة بالنسبة للبشره الدهنية. زعما من ناحية التبييض والتفتيح، يعني واحد كيعطي واحد التبييض وواحد التفتيح ما نقول لكمش عليه، النتيجة مضمونه 100%. وهذا الزيت هذا اول مرة كيف ما قلت لكم، اول مرة عينزل وحصريا على اليوتيوب، ما كاين حتى شي وحده منزلاتو ولا شي. هذه الوصفة ديالي، يعني انا ديالي، ماشي يعني منقلها على شي واحد او لا، يعني ما ديالي هذه. هيدا ونحركوه شوية، خصنا غير يسخن ديك يسخن باش يطلقنا الفوائد ديالو. ما بغيتوش زعما الماء ماشي سخون، يعني كنحشي يدي فيهم، ها ماشي زعما عندي الماء طايبين، الا كانوا سخونين بزاف ما غنستحملش، انا غير سخنتهم قبل ما يبداو يغليو طفيتهم. نخليوه هيدا، ومن بعد بغيتي صفيه صفيه، بغيتي خليه هيدا، بغيتي ما تعملوش هاد الطريقة د الماء ما تعملوش، يعني خليه هيدا وعملوه في شي مكان، يعني في بلاكار، وكل نهار جبدو وحركوه هكذا، حركو وخليه سيمانه، 15 يوم، شهر، يعني قد ما بقى لك قد ما كيكون مركز وكيعطي الفوائد اكثر. ونتمنى يعجبكم. ها هو، نتمنى يعجبكم. وتعدلوه وما تعكزوش عليه. ضروري خصكم كل يعني اي مرة خصو يكون عندها هذا الزيت هذا في الدار ديالها، ومفيد حتى للشعر، كيقوي الشعر، كيرطب الشعر، وكيمنع التساقط، يعني اي مرة خصها تهتم بالجمال ديالها من الشعر ديالها حتى الرجله، ضروري خصو يكون عندها هذا الزيت هذا في الدار ان شاء الله. حنايا كنعصروه، انا هذا عطيته لكم الناس اللي ما عندهمش يعني الماكينة في الدار واللي كيبغيو يعدلوا الزيوت لراسهم. ها هو ضروري كيف ما قلت لكم اي مرة خصها توجدو يكون عندها في الدار ديالها، ضروري هذا زيت الجمال ديال المراة. نتمنى يعجبكم. يعني بالنسبة للبشره ندهنوه بالليل، طبعا الزيوت خصها الليل، نغسلوا البشرة ديالنا ندهنوه ونعسو في الصباح ان شاء الله، نغسلوا البشرة ديالنا ونعملوا المرطب او الواقي الشمس، والشعر ديالنا ندهنوه في الشعر، ندهنوه على الفروات الشعر ونتمنى يعجبكم ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله في وصفه جديدة، وبسلامه.